بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير. ان شاء الله هعمل معاكم النهارده طريقة عمل الكمونية بالحمص. ان شاء الله طريقة سهلة، طريقة بسيطة، ان شاء الله تعجب حضراتكم. يلا بينا نبتدي. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هعمل معاكم النهارده طريقة عمل الكمونية بطريقة جميلة كده وطريقة سهلة، ان شاء الله طريقة تعجب حضراتكم. انا معايا هنا الكرشة بتاعتنا دي. طبعا انا مسكتها، نضفتها كويس قوي قوي. طبعا كلنا عارفين هي بتتغسل ازاي وبتتنضف ازاي. ان شاء الله هعمل معاكم فيديو من اول تنظيفها لحد سواها. الكرشة دي كرشة ضاني، مسكتها نضفتها وغسلتها وظبطتها كده. بعد كده سخنت لها مية سخنة، نزلت بالكرشة فيها، خدت غلوتين 3 كده لحد ما نضفت، وبعدين رميت المية دي وغسلتها تاني. بعد كده مسكتها قطعتها بالشكل ده، وحطيتها في صينيه كده على النار. تقلبي فيها في الصينيه كده على النار من غير ما تضيفي عليها لا توابل ولا حاجه. كل ما تنزل ميه تصفيها من الميه وترمي الميه دي، كل ما تنزل ميه تصفيها من الميه دي لحد ما تقعدي تقلبي فيها على النار كده. خلاص بقى تبقى تلزق منك في الصينيه كده. كده بقى انا طفيت عليها ان شاء الله، وهكمل بقى بقيه الخطوات مع حضراتكم. انا معايا الكرشه الضاني دي، معايا طماطم انا مفرزاها في الفريزر، معايا حمص مسلوق، معايا هنا شطه طبعا براحتك، عايزاها بارده عايزاها حاميه براحتك، فالشطه دي حاميه. معايا هنا راس توم مفرومه، معايا هنا التوابل، معايا بهار لحمه. طبعا بهار لحمه دي بهارات كتيره قوي انا عاملاها على بعض. قد ايه ريحتها جميله. ودايما لما تعملي بهار او تشتري بهار في الحر ده بالذات اشتري على قد ايه الاسبوع، لان التوابل دي يا جماعه بتسوس وتعمل ايه سوسه كده، فطبعا اكيد بتبوظ بقى وترميها. فدايما ان عملتي بهار في البيت اعملي على قد الاسبوع، او انكترتي يا تخزنيه في التلاجة يا تحطها في الفريزر عشان تحفظيها ما تبص منك. معايا هنا توابل لحمه، معايا رشه صغيره قرفه، معايا رشه صغيره جنزبيل، معايا نص معلقه فلفل اسود، نص معلقه بابريكا، معايا كمون على كزبره، معايا مكعب، معايا توم باودر وبصل باودر. طبعا التوابل اللي انت حباها تضيفيها على الكمونيه دي ضيفيها، محدش مرتبط بتوابل حد، بس طبعا كل ما بتديها توابل بتخلي ريحتها كده جميله وريحتها بتبقى تحفه. طبعا الطريقه اللي انا قلت لحضراتكم عليها دي قد ايه ممكن تاكليها كده بقى، يعني من حلاوتها ممكن تاكليها كده. والتشويحه دي كمان بتعتبري بتسويها نص سوا كمان. انا طبعا اكمني دي ضاني وصغيره، ما سلقتهاش في ميه بقى ولا عملت لها شوربه ولا حاجه، انا استكفيت باللي انا قلته لحضراتكم ده. يلا بينا بقى على البوتاجاز حبايبي. طبعا انا معايا حله هنا ضفت فيها معلقتين زيت، وحاولي ما تكتريش الماده الدهنيه لان هي كده كده هتفرز نسبه دهون كمان، فما تبقاش تقيله قوي يعني. انا معايا هنا الحله فيها معلقتين زيت، هنزل فيها بالبصلتين المفرومين دول حبايبي. بعد ما نزلت بالبصله المفرومه دي، انا مش عايزاها تحمر قوي لان زي ما قلت لحضراتكم الجو حر، فدايما يعني ما تسبكيش جامد او تحمري البصله جامد. البصل ده انا مفرزاه في الفريزر، فواخد نص تشويحه كده. بعد ما اديت البصله تقليبه كده ودخلت على اللون الاصفر، هبدا اضيف راس الثوم دي اهي. هقلبهم كويس كده لحد ما يطلعوا ريحه جميله كده. طريقه سهله وطريقه مختصره خالص وما شاء الله عليها. بعد ريحه الثوم ما بدات تطلع كده، ما اصفرتش ولا حاجه، يا دوبك بس طلعت الريحه كده، هبدا انزل بالكرشه دي. هبدا اقلب بقى كده وادي الكرشه دي تشويحه كويسه قوي كده مع البصله ومع التومه دي حبايبي. بعد ما ادينا الكرشه تشويحه حلوه قوي مع التومه ومع البصله بالشكل ده، قد ايه ريحتها طالعه روعه يا جماعه والله. هبدا اضيف معلقه هريسه الشطه دي، اديها تقليبه كده.
هبدأ اضيف كمان نص الشطة دي كده. طبعا اللي مش عايز شطة ما يحطش. الكرشة دي يا جماعة ليها بدال الطريقة 10 ان شاء الله. في كل مرة اعمل معاكم الكمونية دي هعملها بطريقة مختلفة عن التانية ان شاء الله. بعد ما اديت الكرشة تقليبة حلوة كده مع الشطة وهرست الشطة بالشكل الجميل ده، الريحة طالعة روعة بقى كده بسم الله ما شاء الله. هبدأ اضيف الحمص. طبعا انا بلة الحمص من قبليها وسلقاه، بس ما انا سلقاه جامد، عامله حساب كمان اللي هو هياخد سوا هنا، فما اناش عاوزاه ينهري ولا حاجه. بالشكل الجميل ده، شايفين جمالها بقى وشايفين شكلها بسم الله ما شاء الله. طبعا كل ما بتغسلي الكرشه دي كده في الاول بتديكي نتيجه روعه كده في الاخر. طبعا غسيلها كله عارفه بالخل والليمون والدقيق وطماطم. تقطعي طماطم كده وتدعكيها مع الكرشه، وانت بتنقعيها تحطي فيها طماطم، معلقه جنزبيل، حاجه جميله كده بتقطع اي ريحه واي زفاره. بعد ما ادينا الكرشه تقليبه كده بكل الحاجات اللي احنا ضفناها عليها كده بسم الله ما شاء الله، هبدا بقى اضيف عليها التوابل بتاعتنا دي. طبعا خدي بالك من الملح، انا عندي طبعا التوم فيه ملح، الهريسه فيها ملح، فاني ما ضفتش ملح لسه لما اشوفها في الاخر. وكمان اي ملح تضيفيه في الاخر على اللحوم دي علشان ما يغيبش في السوى. انا ضفت التوابل هنا قبل ما انزل بالطماطم علشان لما بتديها تحميصه كده او تقليبه كده بتطلع ريحتها اكتر كمان. قد ايه التوابل دي بتبقى جميله كده وانت عاملاها في البيت على ايديكي كده. بعد ما اديت التوابل تقليبه كده جميله كده وريحتها طلعت اهي بسم الله ما شاء الله، شايفين الجمال. بعد كده بقى هبدا انزل بالطماطم او صلصه او طماطم على صلصه زي ما انت حابه ضيفي حبايبي. بعد ما نزلنا بالطماطم كده هبدا اضيف لها كوبايه ميه كده. بعد كده هغطي عليها واسيبها تكمل سواها وان شاء الله ارجع لحضراتكم تاني. حبايبي رجعت لكم تاني بعد ما استوت وغلت بسم الله ما شاء الله بالشكل الجميل ده. اخدت تلت ساعه بالظبط كده على النار، لان احنا طبعا كنا حاطينها في ميه سخنه غليه بها مره واتنين وغسلناها كويس ورجعنا تاني قطعناها بقى وشوحناها كويس قوي لما صفت ميتها ورمينا الميه دي ورجعنا تاني بقى شوحناها، وكل ده بيساعد على سواها. فلما جينا عملناها في التقليه بتاعتها دي بسم الله ما شاء الله ما خدتش اكتر من تلت ساعه، لان هي كمان ضاني صغير، فبسم الله ما شاء الله ما خدش اي سوا، يا دوبك كده تلت ساعه بالظبط. بقت اجمل كمونيه في الدنيا. يلا بينا بقى نقدموها مع بعض. حبايبي بعد ما قدمت معاكم الكمونيه بالشكل الجميل ده بسم الله ما شاء الله الف هنا وشفا. بكده بقى دي كانت طريقتي في عمايل الكمونيه بالحمص. يا رب طريقه النهارده تكون عجبتكم، وان عجبكم الفيديو لايك وشير، ويسعدني اشتراككم في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.